السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. ورجعت لكم بحلقة جديدة وشغلة طيبة كتير بدها تعجبكم. هلا موسم الخريف وشفت أنا لوبيا بالسوق، فرحت اشتريت لوبيا. حنطبخ طبخة اليوم، هي لوبيا باللحمة كتير طيبة، بدنا نساوي معها قدامها رز وناكلها وناكل أصابعنا وراها. مكوناتها على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللوبيا بدكم هي حوالي الكيلو، بدكم لحمة شقف، بدكم كزبرة تكون فريش أو مفرزة مثل اللي عندي أنا مفرزة، بصلة كبيرة، سن توم، بدكم ملح وفلفل، وأنا ححط لها شوية قرفة والزيت مشان نقلي البصلات والتومات وبعدين اللحمات. يلا على بركة الله. هلا شو بنساوي؟ يلا بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنقسم البصلة بنقسمها نصين، بنقيم نشفة تبعها. هلا بنقسمها هيك، هي طنجرة البخار السريعة أو طنجرة الضغط السريعة. بنقلي فيها أول شي بصلات، نحط التومات، بيت زمان بنحط اللحمات، نحط نص معلقة ملح، شوية قرفة، 7 بهارات، في نص معلقة صغيرة. بنقسم اللوبيا شقف مثل الفاصولية اكتبوا على أصابعكم. هلا بنحط الكزبرة، بنحط 3 ل 4 كاسات مي، معلقة صغيرة ملح، ما بنحط نفس المعلقة اللي بدنا فيها بالأكلة، بنجيب معلقة نظيفة بنحط من معلقة لمعلقة منيحة، معلقة وسخناها ونقيمها عم تغلي. هلا بنحط اللوبيات، بسم الله الرحمن الرحيم، نحط لها 30 دقيقة ونرجع لكم. مثل ما شايفين اللوبيا باللحمة خلصت. هلا بنكون نحن ساوينا رز قدامها، نسكب يا سلام، احلى لوبيا باللحم مع رز وهي فجل وبصل اخضر. ان شاء الله تعجبكم، تجربوها ببيتكم. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.